السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة صحيحتكم؟ كلكم على خير؟ اليوم راه نتقاسم معكم فطوري ديال ملي نكونوا صايمين في عاشوراء. وصافي صمت وساليت داكشي اللي قسم الله اللي قديت عليه، ودرت هذا الفطور هذا تبارك الله رائع اللي هو عادي الفرد واحد شوية شويه. وبغيت نهضر معكم واحد الكلام ضرني على خاطري والله البنات، الصراحة الله ما نكذبش عليكم. اول حاجة بعدا السلام على هذيك السيدة اللي هي دارت هذا المشكل، السلام عليها والله يهديها. ثاني حاجة كنشكر تيك توك، شكرا شكرا بزاف، شكر شكر كبير لتيك توك، شكرا والله الا شكرا. تيك توك كيدير دوك الاغاني على الفيديوهات ديال على التصاور ديالي وعلى داكشي ديالي، وعجبني الحال، عجبني وفرحت، ويعني بديت كنجتهد فيه. ولكن جات البارح تنتفرج وانا نطيح في واحد ال page ديال واحد السيدة خايضه ليا داك البيخره ديالي وسميت عليه والصالون ديالي، البيخره ديال هذاك الطبق ديال البيخره وديال العود كديراه انا حاطاه في الصالون، وكدير عليه الصوت ديالي، دايرة فيديو ليحاه في اليوتيوب وليحاه في تيك توك. جيتي نتيا هزيتيه بلا ما تشاوري، بلا ما تقولي اختي واش عندي حق ناخذه ولا لا، هزيتيه ولحتيه، حيدتي عليه الصوت ديالي ولحتيه في ال page ديالك. شوفي اختي راه حشومه، هذاك راه كيتسمى عيب، راه كيتسمى حتى هو سرقه. بحال كما دخلتي لشي دار شي حد وهزيتي ليه، بحال هكا دخلتي لل page ديالي وهزيتي. على الاقل غير صوني عليا قولي لي اختي واش ممكن نهز، انا راه عزيز عليا الناس يستافدوا. انا هذيك الساعة غنشوف واش انا غنسمح ليك ولا لا. راه حشومه عليك ديري بحال هكاك، عيب، حاجة عيبه والله. الله يهديك اختي، وحيدي داك الفيديو، راه ديالي، راه تيخصني انا، فيه صالوني وفيه البيخره ديالي، فيه كانت فيه هضرتي وحيدتيها. المهم شوف اختي، خاصها تكون فيك نخوه وتكون فيك شهامه، يعني تكون ما فيكش الطفلي على حاجة الناس، ما تكونيش بحال دوك الفطريات اللي كيتغداو على عرق الناس. حشومه حشومه. انا ما عرفتش واش تي بنت ولا ولد، انا ما عرفتش، ولكن هذوك الناس اللي هزوا الفيديو ديالي راه عيب عليهم يديروها، حشومه. ما خص ما باي حق تهزي، بغيت نعرف باي حق تهزي وتاخديه ديري في ديالك، راه حشومه راه عيب. انا راه عندي ال page ديالها، واش بنت ولا ولد الله اعلم. المهم درت هذا الفطور وقلت غنبرك وغنقول خواتاتي ان شاء الله الرحمن الرحيم. تحدثت انا وياهم على هذه السيدة هذه، بان ضراتني على خاطري، وبغيت نقول لكم خواتاتي الله يرضي عليكم، وشكرا على الكومونتيرات اللي كتكتبوا لي، شكرا بزاف بزاف، شكرا والله الا تيحفزوني هما اللي خلاوني انا نكمل في هذاك المجال. ولكن الناس الزوينين، اما الناس اللي بحال هادي راه على الاقل عاد شاوري، على الاقل لا قولي واش ممكن ولا واش مسموح ليا ولا لا. واش انت خلطتي وهزيتي؟ انا ملي شفتو والله اخوتي وخواتاتي ديال التيك توك الى انا بقى فيا الحال، بقى فيا الحال، تصدمت، ما نعسش البارح والله ما نعس. حبيت ندير له هذا الفيديو. كما قلت لكم حنا ملي كنسالي الصيام ديالي كندير هذا الفطور ديال فطور ديال واحد، كندير فيه الفواكه الجافه، كندير هنا شوية ديال الزبيب، وكندير شوية ديال المشماش، واحد الكيويه هي واناناسه كنفطر بهم. كندير هنا شوية ديال التمر معمر باللوز والتمر عادي، هنا شوية ديال البشنيخه، هنا شوية ديال الشباكيه. الحريره تبارك الله ها هي راه غانيه على التعريف. وكنشرب هذا اتاي تا هو زوين ملي كتبغي تشربيه راه رائع. وحبيت ندردش معاكم ونشاور معاكم على هاد خيتي الله يهديها. كلكم كتبوا لي في ال commentaire شنو رايكم فيها. الله يرضي عليكم اخوتي وخواتاتي ديال التيك توك والناس اللي متبعيني، الناس الطيبين، كتبوا لي في ال commentaire شنو رايكم فيها. حشومه، راه بحال الدار، بحال هذاك ال page ديالي والله. يلا خواتاتي هنا غنقول لكم بسلامه عليكم وخليت لكم راحة الله، بسلامه.